اللهم إني أعوذ بك من منكرات الأخلاق. اللهم إني أعوذ بك من منكرات الأخلاق والأعمال والأهواء. اللهم إني أعوذ بك من منكرات الأخلاق والأعمال والأهواء. اللهم إني أعوذ بك من منكرات الأخلاق والأعمال والأهواء. اللهم إني أعوذ بك من منكرات الأخلاق. اللهم إني أعوذ بك من منكرات الأخلاق والأعمال والأهواء. اللهم إني أعوذ بك من منكرات الأخلاق. اللهم إني أعوذ بك من منكرات الأخلاق والأعمال والأهواء. फिर से मांगे इस दुआ को। اللهم إني أعوذ بك من منكرات الأخلاق والأعمال والأهواء. अब एक सांस से पढ़ें।